السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نسلم على الناس اللي تبعوا فينا وعلى احبابنا وعلى المجموعة كاملة وعلى الناس كاع اللي يبغيو الحسون والكناري. Bon خوتنا، بسم الله، اليوم هاي هاك عندي الفمالة. شوفوا خوتنا، ما عندها سمانة وهي تهز، ما هزت القطن كامل ومازالت تزيد تهز. هاك تشوفوا فيها من الفوق، هاي هاك. Bon اليوم نحكي لكم شويه. عندي كاينه خوتنا هذه، كي تكونوا عندك الصغار باه تعاونهم، كاين فمالات ما يوكلوش مليح، surtout كي يكون عندك الحسون. الحسون ال bec تاعو كيما يقولك الفم تاعو صغير على تاع الكناري، alors لازم تعاونوهم شويه. انا واش ندير؟ الطريقة تاعي ونعتها لكم وان شاء الله تفيدكم. خوتنا تشوفوا في عباد السمش، هذه ما نمدهاش انا درك الكبار. هذه خوتنا واش دير؟ تحكم كمية قد هكا، غير قد هكا شويه، تحطها ها traditionnel كيما يقول لك، ni machine ni robot ni والو. تحطها لهنا، تهرسها تعود بودرة، تحكمها مع ال A21 ولا هادي وتخلطها غير شوية شويه. وزيد نقول لكم عليها خاوتنا، انا سييت هذه العام اللي فات، هادي ال pâtée هادي ومع les grains، مع عباد السمش ولا دوار السمش كيما يقولوا، واش تعود خاوتنا؟ يعود البوراس تاعو حاشاكم كيما تاع la nature، خضر وبيض. وجربوها وبربي ان شاء الله تشوفوا النتيجه. عندنا هذه هاي ال seringue تاعي، درك نعطيكم. خرجوا لي زوز حسون، درك نعطيكم. خلطتها مع الكناري، هيا خرجي نتيا، ارواحو على ربي، بسم الله. نجبدوهم نعاونوهم شويه. ها خوتنا، ها معاهم واحد les notes، ها زوز حسون ومعاهم واحد les notes. خوتنا كاينه حاجة خوتنا، واش ديروا؟ ديما ديروا بيضة من داخل ولا زوز بيضات. هذه ما تجرحها ما والو خوتنا. شوفوا الدبوزه تاعها كي دايرة، مدبزه من الفوق، شوف ما شاء الله. هذه صغيرة، ها نصفر لهم كيما شغل المهم. عاونوهم شوية، هما يوكلوا شنو، عاونوهم شوية هاك غير بيهزوا رواحهم برك شوي. النظافة surtout كنظفوا لهم ال bec تاعهم ديما، كشما قطنا سردانه شوية باه ما يبقاش راسك لهم. ها موكلين ها خوتنا الحسون تاع خوكم غاني، ها مخرجوا لي زوز الحمد لله. ها malgré ماتو لي زوز، ها وال récupération، ها ربي ما يخيبكش. خلاص خرجت لهنا في الحرية، مازالو حتى ما داروش والو، غير الغنا برك تسمح. هذا كلا بزاف سكنتيجو كما يقولوا بالماكله. كلا à fond، هاك تشوفوا فيهم خاوتنا، عاونوهم غير شوية برك. ها راح يدير بعد البوراز، حاول هزولو معليش كيما باه العش ما يخماش الكمش ويجيب الخماج. علاش من بعد تغسل يديك. عندي les gants خاوتنا، les gants ديما نستنى لكم aussi les gants، يا ربي وراهو les gants لازم لكم ديما خاوتنا. Normalement ندير les gants باش ما درتهمش، ها شريت les gants كيما قلت لكم. لازم ديما بيضة من داخل، ها soit البيض اللي ماشي ملقح، soit البيض هدايا artificiel باه يتكالاو، باه هم تقدر توكلهم. سمحوا لي دقيقة برك نرجع العش ونكونوا معاكم. العش هدايا شوية délicat، voilà الحمد لله، voilà. Voilà خاوتنا، هذه نرجعوا لهذه كيما قلت لكم شوية واحد. هاني هذه شغل مخلطه بعباد السمش وال pâtée هذه افانتيا ولا هذه اللي عندي، حاشاكم البوراس تاعهم يجي معتدل كيما يقول، كيما كان الحرية. انا جربتها والحمد لله. هاو les notes وزاد كوبلالي، ها شوفوا يغني، ها شافوه ناس بزاف عشقولي فيه. هذا عنده 3 سنين خوتنا، ما هاك شوف فيه ما شاء الله. هاو زاد كوبلا femelle، ها شوف فيه الله يبارك، ها قدامي. هاي femelle زاد كوبلاها ما شاء الله، هاي على 4 حبات. هادية هاي بيضة déjà في الأرض. هادية خاوتنا كي نحيت عليها ال mâle les notes خرجت من العش وعندها جناح هذاك تبليسة، يا اخي مبليسي كان جناحها، راني داويتها الحمد لله. وبغيت نقول لكم حاجة، أنا الحسون نحيت من الياسمينة هادي، حطيتها من هادي خاوتنا، هادي توكل خير. ياسمينة نحيت لها، خليت لها غير عظمتها كناري. وهذه بربي ان شاء الله هاك تشوفوا في كرشها كي دايرة، هذه بربي ان شاء الله راه نحطها مع ال mâle mutation. وهذه شوفوا خاوتنا واش دارت، نحات كلش. شوف راح نزيد لها درك شوية قطن، غير عندها سمانه وهي تبني في العش، ما باتش ما والو، غير تبني. نزيدو لها شوية قطن ونشوفوا ترى معاها على ربي ان شاء الله. وهذه ما كوبلاتش، ما قال لي واحد السيد قال لي هذا بالك مشحم الفرخ تاعك، ما مشحم ما والو. راني فيريفيتو شفتو، شوف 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 ما شاء الله. هذا شوف خويا ما مشحم ما والو، هاك تشوف فيه، شوف يطير يصوت يغني. كي نجيب له والفتو pissenlit، هاك تشوف فيه الله يبارك. ها voilà خاوتنا، واش راح نقول لكم. هاي عندي femelle من فوق، هاك تشوفوا فيها، هاي راح تجي القطن، هاي راح هاك تشوفوا فيها، عندها سمانه وهي تبني وما حبستش، غير تبني والله ما حبستش. كل يوم vérifier العش والو. المهم هاك تشوفها وزاد ال mâle راه القطن، ها هاك تشوفوا فيها، ها وياز عندهم سمانه وهما يبنيو في العش. هاي ال femelle راحت. المهم خوتنا كيما قلت لكم الحمد لله خرجوا لي زوز، غادي نعاونهم شوية. femelle توكل الكناري وشنو نعاونهم. وباه ديروا هادي واش ديروا، هادي تغلي شوية ماء معدني، تغليه شوية تدفيه كيما نقولوا، يجي tiède، وتحطوا شوية من هادي وتهرسوا شوية عباد السمش ولا دوار السمش، تهرسوه شوية وتخلطوه مع هادي. حاشاك من البوراس الفرخ الصغير يجي l'équilibré. وكي يكون عندك زوز ولا حاجة دير الزبيدات ولا بيضة باه الفرخ يتشكى كيما نقولوا، شغل ال femelle تقدر توكلوها. هادي déjà مكسرة درك نطيشوها، هاك تشوفوا كيما قلت لكم. هذا بربي ان شاء الله درك نحطوه مع ال femelle هادي، راني نشوف فيها ما شاء الله كرشها وسي، هاك تشوفوا فيها، هاي piscine بيض. الحجر هذاك نحيتو ما نزيدش راه نمدو. كل حجر هذاك خوتنا انا jamais صرات لي هادي الموت، الفرخ يموت. وشنو كي صرات لي على هادي قلت لكم، انا كنت وسي نمد لها من الحجر هذاك. وشنو لعبت كيما دا بيه، قال لك سقسي الطبيب وما سقسي المجرب وما سقسيش الطبيب. انا صرات لي على هادي قلت لكم. وكل واحد ربي سهل عليه، اللي باغي يمد يمد، اللي ما باغيش يمد. Voilà خوتنا فيديو خفيف، هاو الحمد لله خرجوا لنا زوز، الحمد لله ديما ديما الحمد لله. والعقوبة لخوتنا ومازال يعني هاك تشوفوا هاي سمانه وهي تبني، هاو تشوفها وراح ال mâle. هاك تشوف سمانه كاملة هاي زاد راح تشوف ال femelle. يخمو غير في البني درك. شوف شوف هاي راحت اللقطة، هاي راحت اللقطة. هاك تشوفوا سمانه وهي تبني. شوف هاك تشوف فيها تهز، هاك تشوفوا سمانه وهي تهز وما كاين والو. voilà خوتنا، فيديو خفيف، ان شاء الله تكونوا كل بخير، وان شاء الله ربي ان شاء الله يسهل جميع المؤمنين، وبشويه وبالصبر برك خوتنا، والعبد ما يقلقش، وان شاء الله يكوبلي ولكم. وشنو كيما قلت لكم، كيما يكوبلي لك المقنين لازم تكون عندك كناري. انا هذه هاي قاعدة تشوفوا فيها خوتنا، هاي قاعدة تبني. واش مدرت لها؟ درت لها canari réserve. هاي canari réserve، غير نشوفها دارت البيض هذه واجدة à fond. هذه déjà دارت لي بيضة في الارض، غير نشوفها كوبلات نكوبلي هذه الكناري باه on sait jamais ما تحضنش ولا ما توكلش. تعرف لازم باه ما لازم تعرف كيما تكون تخدم مع المقانن ولا تربيه الحسون ولا تربيه الطيور en général. voilà خوتنا، هذا هو واش بغيت نقول لكم، وهذه هي حبار البحر مليح وسي خوتنا. لازم ديما قبل ما يكوبليو هما ياكلوا هذا باه يديروا به القشرة تاع البيض. voilà خوتنا، هاي كيما قلت لكم عندي femelle قاعدة تبني، عندي زوزه مخرجوا كيما يقول لك لي ماتوا لي ما راحوش هكاك، معوضوهم زوز، ها ماتوا زوز جاب ربي زوز الحمد لله. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.